السلام عليكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير واموركم كاملة ملاحة. الفيديو اللي راح نبارتاجيه معكم اليوم راح يكون روتين من روتيناتي اليومية في الكوزينة. راح نبارتاجي معكم كيفية تلميعي للحوض تاع الكوزينة بلا ما نحتاج ni produit ni حتى حاجة، juste torchon بركة. دوكا بعديك تشوفوها معايا في الفيديو وهو طالع كيما قاعدين تشوفوا يبري يهبل. في الليلة هذه خبزت فيها كسره رخسيس وطيبت انا لوبيا جريني، البنه تاعها جات عسل. اتفرجوا الفيديو هدايا من الاول للاخر، وان شاء الله يكون الروتين تاعي هدايا لاول مرة نبارتاجيه معكم يكون نال اعجابكم. اول حاجة بديت بها هي الكسرة. في قصعه كما كنحط quantité تاع السميد اللي موالفه يعني تكفيني، ندير معاها شوية تاع ملح ونحط انا زوز مغيرف صغار تاع سينوج. نحب هكا ال goût تاع السينوج في الكسرة الرخسيس تاعي. هذه هي يعني على فكرة احنا في عنابه هذه هي الرخسيس، هذه هي المهم الكسرة رخسيس. نبسسها بشوية تاع عفوا بشوية تاع زيت. عبالي يعني باللي في بلايص واحد اخرين الرخسيسه هي حاجة اخرى خلاص، دوك نهضر لكم يعني عليها اللي موالفه نشوفها. هنا زدت شوية تاع خميره تاع الكسرة وزوز مغرف صغار وسي تاع سكر، باه من بعديك تجيني الكسرة تاعي محمرة هكا وطايبه من كل جهة بال bien. وبديت نلم فيها بالماء دافي، يعني العجينة تاع الكسرة تاعي نديرها طرية كيما هكا من المرة الاولى، باه من بعديك يعني ما تغبنيش، ما نبقاش يعني نعجن فيها ياسر. وكيما عارفين السميد حتى تاع الوقت هذا كي تعجنوه، انا يعني عن نفسي كيما كي نعجن الكسرة تاعي من بعديك ما تجينيش ملاحة، ما عباليش عماه l'essentiel. هنا كي بليت العجينة تاعي تلمت لي يعني و c'est bon، درت لها مغرف كبيرة تاع سمن، نحط لها سمن في الوقت هذايا ونخليها ترقد فيه، يعني نخليها تخمر بالمغرف هذيك الكبيرة تاع سمن. من بعديك تمد لها واحد ال goût. شنو نقول لكم، رجعت الحوايج bien sûr لبلاصتهم، الزيت والملح والسكر وكل شيء. وبديت لهنايا نطيب ولا نتفتف في البرمة تاعي، يعني قاعدة نقشر في الثوم. مادام routine bien sûr حيكون فيه يعني les étapes الكل. قشرت الثوم، البصله، هاي كيما قلت باه ما ننساش الرخسيس. انا كيما مولفه نشوف في الفيسبوك et tout، الرخسيس normalement عندنا حنايا كيما الكسرة بوشقوف، يعني كيما البراج هذاك اللي ما فيهوش الغرس normalement كيما هنا. راني رحيت هذاك البصله وهذيك البصله والثوم في ال mixeur، حطيتهم في البرمة، وكانت عندي فتاته صغيرة خلاص هكا تاع اللحم ننتبهها البرمة تاعي. تبلت بشوية تاع ملح وفلفل اكحل وبرك، ما نحطش يعني توابل واحد اخرين. انايا مع اللوبيا جريني يعني مانيش من محبين التوابل في اللوبيا. زدت انا شوية تاع زيت bien sûr وخليت البرمة تاعي تتقلى. شليت ال mixeur من البصل والثوم باه ما تقعدش حاكمه فيها الراحة تاعهم. والصراحة القرابج هذوما تاع الغدا ما تسلكهمش اصلا، يعني ما طيبتش في الغدا، juste سخنت لهم بركة. كان عندي الغدا في الماكلة يعني صبحة في ال frigidaire، juste سخنت لهم بركة وخليت القرابج، قلت نغسلهم كل ضربه واحدة مع تاع العشاء. الصفايا دي صفرة وش نقول لكم رابحه فيا انا ديما، يعني حتى كي تتقطع نزيد نشري واحدة اخرى، ما نعولش على الصفايات هذوك اللي يجيو مع l'évier، القعر تاعهم حاشاكم يجيو واسعين تسمى يعقبوا هذاك الخماش تاع القراج. على هذه انا ديما نشري كيما قلت، المهم تكون عندي صفايا كيما تاع l'évier نصفي بها الماء قبل ما نسيحو. اللوبيا يعني بعد ما كملت فصصتها نشللها بال bien bien sûr، كاش ما كاين تراب ولا كاش شوائب يتنحاو. رجعت للبرمه تاعي يعني قاعدة نحرك فيها، نحب كنقلي البرمة بالبيض من بعديك يعني تجيني الماكلة تاعي بنينه. الكسرة هاي خمرت العجينة يعني double ال volume تاعها، juste ما دخلت بركة هكا ديك المغرف تاع السمن في العجينة، ما نعجنهاش ياسر انايا الكسرة هكا برك، غير ندي ونجيب هكا ندي ونجيب زوز 3 دقائق max و c'est bon نحبس عليها العجن. وديما كل ما نخبز يعني عيني ميزاني، الخبزات يجيب لي 6 خبزات، يعني في كل مرة نخبز الكسرة نخرج 6 خبزات. نلوزهم كيما كنحطهم في القصعه نغطيهم بال torchon le temps اللي سخون لي طاجين، من بعديك نبدا نخبز فيها اولا نطيب فيها. هنا البرمة يتقلت لي بال bien، زدت لها مغرف كبيرة تاع طماطم تاع les boîtes، غطيت على البرمة تاعي باه تتمدى لي هذيك الطماطم وتتحل ليه. voilà رجعت اللوبيا ولا حطيت اللوبيا تاعي ومرقت بالماء عادي، حطيت قرن تاع فلفل حار هذاك الاحمر وقفلت على كوكو تاعي وخليت اللوبيا تاعي تكمل طيابها. درت زوز عظمات تاع سلطة نحط لهم انايا الملح باه ما يجونيش ماسطين. ولهاني بديت نخبز اولا نقرص في الخبزة تاع الكسرة تاعي. حتى الوقت يعني نخليهم يرتاحوا le temps اللي سخون لي طاجين، تزيد تطلع هكا شوية فيهم العجينة، ومن بعديك تجي طرية وملفجه تهبل. ندير كيما هكا انا دايما torchon تحت الخبزة، parce que كيما قلت لكم العجينة اللي نديرها شوية طرية باه ما تلصقش معايا، نحط لها torchon من تحت ونقرصها ونكمل يعني طيابها عادي كيما تعرفوا يعني اخواتي. عبالي يعني باللي الجزيريات الكل فحلات ويطيبوا الانواع تاع الكسرة كاملة، الرخسيس، المطلوع. المهم كملت طيبت الكسرة تاعي يعني كيما تعرفوا تحمرت من كل جهة كيما هكا ونحيتها. كملت الستة خبزات الكل بالطريقة هذه، وها هي الكسرة تاعي اخواتي. بعد ما كملت طيبتها انا نخليها ديما كيما هكا واقفة صح حتى تبرد خلاص، ومن بعديك باه نقصها ونحطها نخباها يعني. لهنا c'est bon اللوبيا تاعي طابت لي، الكعب طابو، mais ال bouillon جاني هكا شوية ناقص، زدت حطيت لها الماء لي يكفيني يعني باه نخرج منها ال bouillon، تجي كيما نقولوا قد ال bouillon قد الكعب. المهم غطيت عليها المرة دي بلاشي قفال يعني تاع الكوكوط، غير القفال برك هذيك تاع الكزاز، وخليتها تكمل طيابها. قصيت شوية تاع بصل باه اللي يحب يحط في الصحن تاعو، درتو في assiette صغيرة ويحط. هذايا ال quatre saisons مشري يعني مش مخدوم في الدار، حتى هو درت شوية منه في l'assiette هذيا صغيرة. وكانت عندي سلطة مغسوله وكل شيء في الفريجيدير، profit منها ويعني حطيتها حتى في اليوم هذايا. سلطة درتها سلطة simple، ما درتش يعني فيها مكونات ياسر، سناريه عندها في هذا مايونيز زيتون، المهم الشيء اللي عندي يعني حطيته. voilà وجدت الطابله تاعي، درت les sets table. هنا المسيو مازال ما جاش يعني ما نتعشاو غير حنا بركانيه والدراري، ومن بعديك باه كي يجي هو يجي شوية retard. هذه درت غير ثلاثة بركة تاع les assiettes، bien sûr مغارف فراشط الكيسان، المهم الحوايج اللي نحتاجوهم الكل حناكلو بيهم. وجدت الطابله تاعي، اللوبيا c'est bon كانت déjà البيت وال bouillon يعني تاعها جلابي وبنتها والله كي نقول لكم جات عسل. انا يعني ساعات حتى نديرها بلاش لحم خلاص وتجيني بنينه تهبل. اصلا يعني حتى الماكلة تاع la cocotte عبالكم تمد بنا، وال bouillon تاعنا يجي لا بيهبل. هنا كانت عندي تانا شوية تاع ملوخية، profit وسخنتها حطيتها تانا مع اللوبيا. اعتذر في اليوم هذا ندير لها شوية تانا تاع دبشه من الفوق. والبصل غير انا بركة اللي ناكل بالبصل، حطيت في l'assiette اللي حناكل منها شوية تاع بصل. وكي نقول لكم والله البنه تاعها جات عسل. انا هذه هي يعني طريقه تاعي اللي نطيبها اللوبيا grillée، كل واحد وكيف ما يعني يطيب طريقه يعني تاعو كيف ما هي يطيبها. حتى يعني هذا التوابل ما نحبش انايا كيما قلت لكم قبيلة، ما نحبش التوابل مع اللوبيا grillée. حتى الكمون يعني عبالي بلي كان ياسر الاخوات اللي يديروا الكمون مع اللوبيا، انا ما نحبوش. الكسرة شوفوا معايا يعني كيما قلت لكم كي نبل هكا شوية طرية تجي ما بين المطلوع وما بين الرخسيس، يعني حتى تاع تنقع كيما قاعدين تشوفوا تتحل يعني ننقع بها normal خلاص. هيا كملنا تعشينا وكل شيء، لميت الطابله وبديت نشلل في الكرابش تاعي، ندير لهم انا العفسة دي، نشللهم السحب المسخون بعد حاشاكم ما نحي لهم هذاك الخناج في البيدون تاع la poubelle اللي قاعدين تشوفوا فيه هذاك من هنا، نشللهم في المسخون نلمهم كيما هكا كل قدامي. نحب كيما هكا في كلش يعني نخدم بالنظام، نلم هكا صحونه مع بعضهم، الكيسان مع بعضهم، نبدا صح الغسيل بالكيسان هو الاول، ومن بعديك الصحونه، ومن بعديك المغارف، ومن بعديك البروم. وهكا l'évier ديما نغسلو ب lavette وحده، يعني وحدها، ما نخلطش lavette تاع القرابج، ما نغسلش بها l'évier. l'évier وحاشاكم الباسينه تاعنا هديه من تحت، هي تانا ما نغسلهاش بال lavette اللي قاعدة نحك بها في القرابج. وكما قلت لكم اخواتي، وكل واحد وكل وحده يعني والطريقة تاعها في الخدمة يعني تاع دارها. الصفايات هذوما aussi نضرب لهم جره بال bouillon باه ما يرودوش هكا من الدين، ودايما lavette مش نفسها اللي نغسل بها القرابج. عطيت لها البسينه دي جره بال bouillon من برا ومن الداخل. فرغت القطر تاعي باه نبدا نشلل كيما هكا في القرابج ونستالي فيه، نستالي فيه القرابج bien sûr. Voilà اخواتي اللي قعدت منكم الوقت هذايا معايا، هكا في الفيديو هذا وعجبها ما تبخلش عليا ب j'aime، commentaire، وتبارطاجي الفيديوهات اللي نحطهم، تعليق وسات مع احباباتها، وتفعل جرس الاشعارات. اللي ماهيش مشتركة عندي تشترك وتفعل جرس الاشعارات حتى هي، j'aime، commentaire، وتبارطاجي ال recettes اللي نحطهم الكل مع احباباتها. راني محتاجه دعمكم، ان شاء الله يا ربي ما تبخلنيش بيه. راكم كيما شفتوا بعد ما كملت غسلت القرابج، شليت القرابج الكل، زدت غسلت هذوك les torchons والصفايه، شليتهم يعني بهم بالصفايه. وهذه هي ال torchon الزرقاء كما يقولوا يدي اليمنى في الكوزينه، هذه هي اللي نلمع بها l'évier، la plaque تاع رخامه. هذه اللوبيا اللي غدالت اللي حطيتها في كاسرونه وخليتها تبرد بال bien، وبعديك باه رجعتها للفريجيدير. كما قلت لكم اخواتي، هذه هي ال torchon سر اللمعان تاع الكوزينة تاعي كامل، ال frigidaire، la plaque، الرخامه aussi Galaxy، هذه بها هي، حتى القزازات تاع الواحد، الكروات تاع الطاقة نمسحهم بها، تطلع كلش يبري. انا والله ما ندير les produits ni في la plaque ni في الرخامه تاع Galaxy ni في هذا ni في l'évier، juste هديه بعد ال torchon اي spécial تاع القزاز، والله ما على بالي واش اسمها exact. المهم يجي رطبه وحنينه خلاص، même ال tissu تاعها يقعد يعيش دوم يعني. d'ailleurs راني مدايره واحدة كيما هكا تاع هذه la plaque وش اسمها الرخامه وال frigidaire et tout، ومدايره واحدة اخرى للبروم تاع l'inox باه يقعدوا يبريو وكا نمسحهم بها. شوفوا حتى ال faïence تاعنا نمسحو بها هي. البلاطو هذايا بامبو حتى هو نخاف هكا كون نخليه مبلول يترشق لي ولا، المهم نمسحو بال torchon هذايا الزرق. يعني قلت لكم سر اللمعان اللي في الكوزينة بها هي. كيما la peau de chameau هذيك اللي تجي تاع طوموبيلات، نقولها انا normalement الاخوات اللي مالفين يستعملوها اما يفهموا عليا، هذه خير منها هي. la peau de chameau هذيك مع الوقت تولي تتفتت، يعني حتى هي ملاحة وتطلع الحاجة تبري، بصح مع الوقت تفزد تولي تتفتت. mais هذه لا، ال corbeille معمره، تسمى القرابج كانوا عندي تاع الصباح تاع الغدا وتاع العشاء دي على هذه يعني تعمرت هنا. وبعد ما كملت غسلت ومسحت وكل شيء، بديت نخبي في القرابج تاعي الصحونه والحوايج. المهم القرابج اللي كانوا مغسولين ومحطوطين في القطار وناشفين هاني قاعدة نخبي فيهم. هذه البلاصة انا bien sûr دائما نمسح تحت منها، نحي هذا ال calendrier وال bol انا تاع الحليب تاعي وكل شيء، نمسح البلاطو ونزيد نرجع الحوايج فيه. المهم كلش نخليه يبري ويشعل شعيل قبل ما نحكم بلاصتي، انا ديما كيما هكا. هذيك ال corbeille صغيرة اللي نحط فيها l'évier حتى هي ديما bien sûr نغسلها ونشللها، وهما تانا نشللهم نعطيهم تشليله بال bien. لكن لقيتهم هكا يحتاجوا باه رنخهم في الجافيل، رنخهم في الجافيل والسخون، sinon نشللهم بركة ونرجعهم فيها. ديما ال torchon، شوف هذه هي يعني سر كيما قلت لكم اللمعة تاع l'évier بال torchon هذيك، تسمى ما تحتاجوا ni produit ni حتى شيء، نمسح غير بها هي وكلش يطلع يشعل شعيل. حاشاكم la poubelle كي نكمل c'est bon نلمها ونحطها لتحت في ال potager. وهذه هي اخواتي الكوزينة تاعي بعد ما نكمل ننظفها بال bien. وهذا هو روتيني اللي بارتاجيته معكم اليوم. البيبان من تحت ومن الفوق تاع الكوزينة يعني نضاف، ما يحتاجوش هنا في النهار هذا يعني ولا في الليلة دي، ما فيهمش les taches، ما مسحتهمش كما قاعدين تشوفوهم نضاف يشعل وشعيل. هذا هو اخواتي الروتين اللي بارتاجيته معكم اليوم. قعد غير الفريجيدير بكا باه ما ننساش، والطاقة تاع الكوزينة كي قاعدة نمسح فيهم بنت فيهم، تسمى الفريجيدير كي شغل عكس الضو تاعو بنت، و même تانا حتى التواقي aussi او الكاروات تاع الكوزينة تاع الطاقة يعني تاع الكوزينة بنت فيهم، على هذه ما حطيتهم لكمش. وهذه هي اخواتي الروتين تاع الليلة هذه اللي شاركته معكم، ان شاء الله يكون على اعجابكم. كما قاعدين تشوفوا هاي الدنيا تشعل شعيل، وهذا بفضل ال torchon هذيك وحدها ما فيها ni produit ni حتى جافيل. aussi نوصيكم اخواتي اللي عندها ال Galaxy النوع هدايا الكحل ما تحطوش ال javel، ال javel ويشهب، juste torchon بركة كيما هذه وانتوما الدنيا تقلبوها تبري. هذا هو اخواتي الروتين تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي يكون على اعجابكم. انا كي كملت خدمت خدمتي على الاخر، درت هكا سني صغيرون تاع تاي باه نحي به العيا وصاي. هذا هو اخواتي الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي يكون على اعجابكم. اذا كان عجبكم ما تبخلوش عليا ب j'aime، commentaire، وتبارتاجيوه مع حباباتكم. اخواتي ماهمش مشتركات عندي دخلوا عندي اول مرة لقناتي وشافوها وعجبتهم، نطلب منكم اخواتي bien sûr فضلا وليس امرا تدعموني تنطنا بالاشتراك تاعكم، تخليوا لي j'aime، commentaire على الفيديوهات اللي نحطهم، وتبارتاجيوهم مع حباباتكم، وتفعلوا جرس الاشعارات، بهكا راح يوصلكم كل فيديو جديد مني. راح اكون ممتنة لكم كل اخواتي، مشكورين على ذلك وجزاكم الله خيرا. والى الملتقى مع فيديو جديد ومحتوى جديد، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم.